السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو ابليكاسيون دو جيستيون دومبلوي. فقلنا دابا راه حنا درنا يعني انكلود لي كلاس، فيمكن انني نخدم بلا كلاس اللي هي دي بي ونريكوبيري الفونكسيون اللي هي كونيكت، وبالتالي نتكونيكتا اوتوماتيكمون مع لا باز دو دوني. كنقول كونيكت حيت هي فونكسيون كيف شفنا، كنقول بريبار فكنبريباري لا روكيت ديالي صافي بريباري لا روكيت ديالي. غادي نقول select all from employee، هكذا كنسيليكسيوني كلشي من لومبلويي. كنقول stmt اللي هي ستيتمنت ولا تقدر تسميها اي حاجه لغويه سميها اللي بغيتي. كان اكزيكوتي من بعد شنو كندير، كنقول ريتيرن stmt الستيتمنت fetch هكذا fetch all، يعني كنريكوبري كاع لي زومبلويي. من بعد كنقول stmt close حيت خصني ضروري ما نسد يعني ما نسد لا كونيكسيون. ايضا كنقول stmt ايكالا null، يعني غير باش كنيفيتي انه لا كونيكسيون تبقى مفتوحه مع لا باز دو دوني. فنعم اسيدي شنو بقى لنا، قلنا دابا زدنا الفونكسيون اللي كنعيطو لها هنايا من الكونترولر. فبقى لنا غير نديرو شي تيست. فين عندنا في الهوم هنايا نقدروا نديرو واحد البتي تيست غير باش نعرفوا واش راه حنا كنريكوبيريو ولا عندنا شي ايرور، باش الا كانت عندنا شي ايرور فنجوزوها قبل ما نطيحو في المشكل ديال انه قبل ما نطيحو في شي اشكال اللي ما نعرفوش يعني منين جاتنا الايرور. فنتيستيو دابا، فغنقول امبلوي ولا نسميوها شي فاريابل اخرى، نقولو مثلا داتا ايكالا نيو امبلوي كنترولر. فكنكري لوبجي كيف قلنا من لا كلاس اللي هي امبلوي كنترولر. فدابا غادي نخدم الفونكسيون اللي هي get all employees، هادي اللي كتاكزيكوتي الفونكسيون اللي كاينه في الموديل. فغادي نديكلاري فاريابل نسميوها employee. دابا درنا get ماشي ندير هكذا data get employee. فدابا انا ريكوبيريت لي زومبلويي كاملين. غادي ندير بانت تيري اف، غادي نقول employee ماشي اف وانما ار. فغادي نشوف دابا شنو غادي يعطيني، واش غيعطيني لي زومبلويي ديالي كاملين. فقال لي error call to undefined function explodes فين كاينه في الاوتولود بوان بي اش بي. فعندي شي ايرور هنايا في الاوتولود. فكيف قلت لك في الاول، فكيف كتشوف ها هو لي فيشي كيريكوبيريهم بالانتي سلاش، فهمتي؟ يعني بي اش بي كيريكوبيري لي فيشي بالانتي سلاش. فداك الشيء علاش حنايا هنايا قلنا له بدل من الانتي سلاش باش نبدلو السلاش. شنو قال لك سيدي؟ ما كايناش الفونكسيون اللي هي اكسبلودز، فانا داير اس فهي اكسبلود ماشي اكسبلودز، فانا راني غلط. الا كنتي دايرها باس فبدلها داير بلا اس، انا راني غلط. فإلا درنا اكتواليزي قالك unexpected دي بي عاوتاني فين كاينه في لا كلاس اللي هي دي بي بوان بي اش بي في لاين 6. فهنايا لاين 6 ايوا هي دي بي مالها شنو كاين مشكل. شنو قالك تما؟ قالك unexpected دي بي في لاين 6. هادي هي عجب. فاش غلطت انا ما فهمتش فاش غلطت. دي بي ايكالا نيو بي دي او، كنظن بان هي هادي. ما عدا الا كاين شي نسيت البوان فيرغول. فربما انت راك شفتيه، انا ما ديت نسيت البوان فيرغول. فهما لي زومبلويي ديالي هما مريكوبيرين كاملين، فنسيت البوان فيرغول ما ديت فيه ما جبت.
فدابا لي زومبلوي قلنا هما هادو. دابا بقالنا شنو نزيدو نعمل سيدي، غنخليو هادشي هنا. فغادي نمشيو غادي نزيدو الهيدر ديالنا، بعدا نزيدو الهيدر وعاد نشوفو ديك الساعة فين غادي نافيشيو الشي لاخر. فغنقولو جيستيون امبلوي. فغادي نخدم بوتستراب كما العادة. فإلا كنتي متبع معايا من الأول فدائما غادي تلقاني بأنني كنخدم بوتستراب. فغادي بعدا نريكيبيرو قلنا بوتستراب فنريكيبيريو بعدا بوتستراب وعند داك الساعات نكملو. فغادي نمشي لهنا، فعندي بوتستراب وعندي ايضا غادي نخدمو قلنا فونت اوسم. فخصني حتى الفونت اوسم نريكيبيريها. فغادي نخدم انا غير CDN. غادي نجي لهنا غنزيد الفيشي هذا، وعندي هنايا هذا غادي نكوبي حتى هو غادي نزيدو هنايا. فغادي نزيد هنايا. فهنايا بالنسبة للهيدر غادي نخلي فيه هادشي، وهادشي غادي نديه ونحطو في الفوتر. هاد السكريبت هذا غادي نحطو في الفوتر. فهذا مكان. هنايا في الهيدر غادي نزيد ايضا الفونت اوسم. فغنقول فونت اوسم CDN. وغادي نريكيبيريو CDN ديال الفونت اوسم. فمعرفتش هنا شي واحد اللي فيه الفيرسيون 5، حيت هادوك كاين فيهم الفيرسيون غير 4. فهذا هو اللي فيه الفيرسيون 5. فغادي تمشي لهاد لو سيت CDN JS libraries font awesome. غادي تكوبي اول ليان اللي هو هاد all.css. غتجي لهنا غتكليكي على كوبيي، وغادي تجي لهنايا وغادي تزيد اللينك، وغادي نزيدو في الارشيف وغنزيدو لو فيشي هاد لو ليان هذا. فدابا الهيدر ديالنا ها حنا زدناه. شنو بقى لي ندير له الانكلود هنايا في الاندكس باش يكون عندي في كاع لي باج. غنجي لهنا غادي نقول ريكواير once، غنقول عندي في الفيوز سلاش انكلودز سلاش هيدر بوين PHP. فغنريكوبيري الهيدر ديالي وغنجي لهنا لتحت وغنزيد الفوتر، حيت حنا كاع لي باج ديالنا كاع لي باج فغادي يكونوا في غادي يتافيشاو في هاد الفيشي اللي هو اندكس. حيت كيف كتشوف هنا راه كنعيطو للفونكسيون يعني وكنافيشيو وكنديرو الانكلود هنايا. فداك الشيء علاش زدت انا الهيدر هنا والفوتر هنايا باش يكونوا في كل فيشي. فدابا نعمل سيدي غادي نمشي للهوم هنايا، غادي نزيد واحد ديف، غادي نعطيها كلاس اللي هي كونتينر، وهنايا عاوتاني ديف اللي عندها الكلاس اللي هي رو، هنايا عاوتاني ديف اللي عندها الكلاس اللي هي كول تيري ام تي تيري 8، وغادي نزيدو واحد الكلاس اخرى اللي هي ام اكس وطوغي باش نسونطريو. فغادي نجي لهاد الفونت اوسم هذا، غادي نعاود نرجع هنايا، غادي نرجع للبوتستراب، نعاود نرجع للبوتستراب. غادي نقلب على التيبل هنايا حيت ما فيهش عرفتي ما نكتب فيا ما نخدم CSS. غادي نهزو شي طابل من هنا فيا ما نكتب هاد العالم هذا كامل كياخد الوقت، فهز غير الطابل من تما وزيدها عندك هنايا باش تربح الوقت، حيت خصني ضروري ما نتحرك غير في هاد الساعة هادي. داكشي علاش فغنجي لهنا غنقول نو اند برينو. كنت باغي نكمل هاد النهار هاد البروجي، ساعة عيط لي واحد الصديق خربق لي البروغرام. فعندي هنا الماتريكول، فداك الشيء علاش راني غادي نبقى غير نكوبي هاد لاش تي ام ال ديبارتمون باش تربح الوقت. ديبارتمون وهنايا عندي بوست، غادي نجي لهنا
غادي نزيد كاين بوست كاين دات امبوش دات امبوش كاين ستاتيو ممكن. المهم الا كانت عندك شي اقتراحات ديرها في الاخر، ديرها في التعليق. اللي عنده شي اقتراح بغى يزيد شي حاجه يقولها لي وغادي نزيدها انا ما عرفتش شنو نزيد، فبغى لي غير اللوجين غادي نزيدو من بعد. بغيتي انت تزيد شي حاجه فقولها لي غادي نزيدها. هنا تيبل ونديرو تيبل تيري اوفر. فإلا جينا دابا للهوم بيج ديالنا هنايا فلقينا جيستيون امبلويي، وعندي هنايا كيف كتشوف الطابل ديالي اللي زدت، ولكنني انا نسيت مزدتش هاد الطابل هادي. بغيت نزيدها في وسط واحد الكارد، هنايا كلاس اللي هي كارد، ونعاود تاني نضيف وحدة أخرى في الكلاس اللي هي كارد تيري بادي، ونعطيوها هنا واحد بيجي لايتس. نجي لهنا ونزيد الطابل ديالي هنايا نكحزها واحد الشبع هنايا. فإلا جينا دابا لهنا اكتيليزي فهي دابا هكذا. فبقى لي هنايا بلاصة ما ندير هاد برانت امبلويي غادي نخليه داك لومبلويي، فغادي نشوف فجاني واحد الهاتف، فغادي نحاول انني افيشيو هادشي وعاد نسحبو. فقلنا بانه غادي نخدمو بالبوكل، فغنديرو واحد البي اش بي هكذا. كنا غادي نخدمو على سيدي بالبوكل، فتلفنا كاع هذا فيتلف لي الميموار. فنقول فور ايتش امبلويي، الامبلويي اللي ديجا راه ريكوبيريناه من الفوق، غنقول امبلويي بلا اس. هنا غندير لي بوان وغنجي لهنا وغادي ندير نعاود تاني بي اش بي وغندير اند فور ايتش. فيا ربي غير نلقى الوقت فين نكمل هاد البروجي، حيت كنت هاد النهار زعما السبت باغي نخدمو ساعة. انت كتشوف متمشي عارفين بالشكل الله. بي اش بي وغادي نديرو ايكو امبلويي، كنديرو بعدا غير لافيشاج باش حتى الا تعطلت فيه حيت هنايا راني ممريكوبيريش سو فورم ديال لوبجي. فغادي نخدم بالراي، فغادي نقول نو، نافيشي النو الاول وغادي نكونكاتينيه مع واحد لاسباس، نقول امبلويي ونافيشي البرينون هكذا. نفس الشي غادي نديروه هنايا، فما عندي هنا لا كونكاتيناسيون لا والو. هنا فقط غادي نافيشي شنو هنا الماتريكول، وهنايا فدابا غادي بقى يتعاود هذا هكذا. وهنايا عندي الماتريكول، عندي الديبار، فغادي نهز الديبار هادي من هنا نزيدها هنايا. ومن بعد الديبار نعمل سيدي فعندي البوست فهاد التادي هادي نجي نحيدو هنا، غادي نحيدو هادي من هنا وهادي من هنا. ومن بعد فعندي بوست او، عندي هنايا دات تيري او ام بي، وعاد من بعد هنا لتحت فغادي تكون عندي لي ليان ديال معرفتش كيفاش بعدا غيكون عندنا لي ليان ديال لاخر ديال لا موديفيكاسيون ولا سوبريسيون. فغادي نجي نكحزو واحد شويه. معرفتش كاين شي حاجه واقيلا هنا التادي هادي، معرفتش التادي راه هي هاديك، معرفتش فين كاين المشكل. نديرو هنا غير واحد الفيرغول وهنا راني نسيت القص ديال هادي، شتي علاش داك التادي هادو مافيشين هكذا. انا كنقول علاش. فغادي نجي ندير هنايا ومازال عندي عاوتاني هنايا واحد اللعيبتيك هنا نزيدها هنايا. فدابا ها حنا ريكوبيرينا كيف قلنا. غندير اكتيليزي غيتافيشاو عندي كيف كتشوف هنا. فعندي هاد الستاتيو ربما نسيت انا ما زدتهاش كاع،
فغادي نزيد ستاتيو. نجي لهنا غادي ندير ستاتيو مشكلة. غادي نديرو اكتيليزي عاوتاني. فكيف كتشوف دابا فعندي هنايا كدا داكشي. بقى خصنا غير نزيدو غادي نزيدو واحد المارجين توب 4 ولا نديرو له مارجين توب وبوتم 4 وربما هادي نديرو لها 10. نزيدو نكبروها حيت بانت لي بحال ما طابل صغيرة فهكدا حسن. فالسطاتي فيها واحد من بعد غادي نافيشيو واش اكتيف ولا ريزيليي على حساب. غادي نديرو التيست وغنافيشيو. فانت كيف كتشوف دابا لي كونتاكت ديالي هما مافيشين. غادي نوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو نافونسيو في البروجي ديالنا.